السلام عليكم. les mini baguettes رائعين بحشوة لذيذة وغزالين تبارك الله ما شاء الله. بالسحور، ال goûter لوليدات المدرسة. هانتوما خوتي كيجيو بحشوة رائعة، كيجيو رطبين من الداخل. هانتوما خوتي mini baguettes غزالين. السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم فيديو جديد ونهار جديد مع ناديه. اليوم غادي ندير واحد mini baguettes معمرين بالخضره وشوية اللحم تاع la dinde. غادي نحتاج هاد الخيزو اللي درت معاكم congelé، ودرت القرعة وخيزو والفلفله الحمراء والفلفله الخضراء. هانتوما كلشي جاني ساهل. المهم وعندي كذلك بصيله واللحم ديال la dinde هنايا والقزبر والمعدنوس. هادشي كلشي وجدته خوتي باش ما يجيكمش الفيديو طويل، لان بقى فيه غادي نعجن العجينة ديال الحشوه. وهذا غادي نبدا خوتي، غادي ندير ديك البصيله هي الاولى، ندير البصيله هي الاولى. غادي نزيد واحد نص كاس ديال الزيت الرومية، نزيد واحد شوية ديال الهريسه، غير واحد شوية الهريسه شريتها خوتي زوينة ديال العبار، ماشي بحال ديال اسمو عليها. المهم غادي نزيد اخوتي البزار، واحد راس المعلقة البزار والفلفله بابريكا حمراء، وغادي نزيد شوية الخرقوم الكركمه. المهم هو هذا خوتي، غادي نزيد مليحة وغادي نشعل على نشعل على المقيله ديالي، خليها طيح البصيله شوية. ملي طيح شوية غادي نزيد هاد المقادير هادو. يا خوتي طاحت ليا البصيله ديالي شوية، غادي نزيد ديك الفلفله الخضراء والفلفله الحمراء خيزو والقريعه، كلهم غنديرهم يجيو هاد mini baguettes زوينين ديال الخضار. خليهم يتشحروا هكا. خليهم يتشحروا هكا. دابا خوتي درت الخضر ديالي كطيب، باقي ليا الحيمه تاع la dinde هي مقطعه قطيعات صغيورين والقزبر، غنخلي تطيح ليا واحد شوية الخضر ندير الحيمه تاع la dinde. دابا خوتي غنزيد ديك الحيمه تاع la dinde مع القزبر. نخلط مزيان. هادو تعمروا بهم السمنة، تعمروا بهم les baguettes، كتجي الحشوه في اي حاجة. المهم نخلي هادشي تشرب مع بعضياتو، ندوز نعجن الحشوه ديالي. هنايا خوتي كنحتاج المسمنات ديالي اولا les mini baguettes ديالي. درت 4 الكيسان ديال ال force، 4 كيسان ديال ال force، وزدت كاس ديال فينو ان شاء الله. وغادي نزيد واحد المعلقة ديال سكر سنيده، شوية ديال الملحة حسب الذوق، هنا واحد المعلقة ديال الخميره كبيبات. غنزيدو خوتي واحد جوج معالق تاع الزبدة، كنا رطبين على حسب حرارة المطبخ. وغادي نزيد خوتي واحد كاس ديال ياغورت نزدتو. يجي بها الياغورت كيجي زوين في الطبخ. المهم اخوتي كنحتاج واحد الكاس ديال الحليب والماء حسب دقيق الفورص. المهم كاس ديال الحليب ديالنا، بسم الله، توكلوا على الله، بسم الله. ندير الكاس ديال الحليب ديالي نعجن به. والماء حسب دقيق الفورص. غنزيد عندي واحد الكاس تاع الماء، غنشوف شحال غادي يهزو ليا. تيبان ليا هذا هو القياس، ما غاديش نجروها بحال عجينه المسمن وصافي. هادشي اللي كاين غادي ندلكها مزيان فوق سطح العمل. هانتوما كاس تاع الماء خديت منه غير شوية، لكن جمعت العجينة بالكاس تاع الحليب والماء غير شوية. المهم دابا غندير العجينة ديالي فوق سطح العمل وغادي ندلكها مزيان. خوتي قطعت العجينة ديالي عطاتني 13 كريصه، وشديت الحشوه ديالي هي خليتها تبردت وقسمتها حتى هي على 13 حشوه باش تجيني كلشي يجي كلشي قد قد. المهم خوتي غادي ندير هاد ال mini baguette ديالي هاد على شكل بيضاوي. ندير الحشوه ديالي هنايا هكا ونبدا نقرص فيها من هكا. نتوما يكون التصوير باين. هكا الحشوه mini baguette ديالي هادي. نعاود معكم وحيده اخرى، كنجيبها على شكل بيضاوي باش تعطيني داك الحجم ديال mini baguette. وانتم خوتي ساهلين، تقدروا الحشوه حتى ديروها في تعمروا بها السمنة ديالكم، ولا هاد ال mini baguette هكا، ولا الباكيت الكبير. كاع الخضرة خوتي زوينة. هانتوما كندير لها هكا، نفرقها هكايا، وكنجي هنا الوسط كنقرص، كنتم غاد هكا كنقرص العجينة ديالي باش ما تحلش ليا ملي تطيب. هانتوما خوتي كنجيبها هكا على شكل بيضاوي، هم صغيورين تيبانو في الكاميرا كبار. المهم خوتي تم غادي تاني عليها هكا، الطريقة ديالي هكا ساهله. تقدروا تسرحوا ثلاثة عاد تبداو ديروا الحشوه. ديروا ثلاثة الكريسات ولا اربعة هكا في هنا في سطح العمل. هذا ممكن تعمروا ال mini baguette ديالكم. هانتوما خوتي كيجي فيها داك الكاس ديال دانون كيجي زوين. هانتوما كنقرص من هنا من الوسط، كنغادا ونقرص هكا في العجينة ديالي حتى كنسدها كاملة. هاهي كنتم غادية كلشي على الطريقة. خوتي بعد ما صوبت les mini baguettes ديالي غادي ندير واحد البيضة كاملة بالملح الصفر ديالها وغادي نحركها هكايا. غنجيب ال pinceau ديالي وغادي ندهن هاد الوجه ديال ال mini baguettes كلهم، غادي ندهنهم بهاد الطريقة هادي. الفران راني درتو كيسخن، غنطيبهم في الفران ديال الغاز. كلهم تبع بهذه الطريقة هكا، تندهن ال mini baguette كلشي الوجه ديالهم. يحفظكم ويسهل امركم. هما دهنتو مزيان، دهنت الوجه ديالها مزيان. بسم الله. المهم décoration ولا هذا اسمو باش تزوقوا ال mini baguette ديالكم باش ما بغيتو. انا اختاريت هاد les سميتهم هادو السمسم، نتوما حسب نتوما اللي بغيتو. وغادي ندير هاد الحبة السوداء تاني شوية. هانتوما خوتي ونكمل معاكم. خوتي كنجيب واحد الموس يكون ماضي وكنفلح هاد ال mini baguette، ولكن ما كندخلش بالموس لداخل باش من الحشوه ما تخرجش، غير من الفوق هكا كندوز عليهم هكا. يا خوتي هاد زوينين هادو les mini baguettes كيصلحوا للفطور في رمضان مع ال goûter الوليدات وكلشي، كيجيو زوينين. فلحوهم هكا. خوتي دابا غنديرو يطيبو، هانتوما معايا. خوتي les mini baguettes ديالي هاهما طابو، جاو رائعين، هاهما جاو زوينين فنين. اللي بغا يديرهم للفطور ولا ال goûter زوينين هادو، غزالين تبارك الله ما شاء الله. هاهما نحس انتم خوتي اش كيبان لكم التصوير. شفتوا ها هي وحده، ها هي نهزها معاكم. تبارك الله جاو رطبين رطبين، ماشي قاصحين حتى شي حاجة، رطبين ومهويين من الداخل. شفتوهم رطبين ومهويين من الداخل. هانتوما كلهم جاو زوينين ومحمرين تبارك الله، جاو غزالين ما شاء الله. انتم خوتي اللي بغا يديروا هاد ال mini baguettes عامرين بالحشوه غزالين تبارك الله ما شاء الله. انتم كلهم زوينين، كلهم طيبين على حقهم طريقهم. درتهم في الطاوه، ما درت كاع داك ال papier cuisson، درتهم هاد هند غير الطاوه وحطيتهم. هانتوما خوتي جاو زوينين تبارك الله، راهما صغار ما تيبان، راه ماشي كبار غير صغيورين. وهذا خوتي وجاو مهويين من الداخل. دابا مع رمضان ما نقدش ندوق ولا نقول لكم كي جاو داك الشيء. المهم هما يا زوينين عن تجربتي انا déjà نقسم معكم وحيده تشوفوها. هانتوما داك خوتي كتقسم، هانتوما طيبة شفتوا، والحشوه من الداخل وجاو مهويين من الداخل. شتي ما جاوش مطقزين ولا شي حاجة، جاو مهويين تبارك الله. وهذا خوتي هانتوما طيبين اللي بغاو السحور ولا ال goûter غزالين. وهذا خوتي الى فيديو قادم بحول الله تعالى. bye bye.